بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. لو كنا بالميقات ولو وصعنا وصلنا الكعبة الشريفة، وهي العمرة اليوم نروح المرحومة جواهر علي أجدي، زوجة عبد الكريم أجدي أبو هاني رحمه الله، رحمه الله، آنسه الله، عوضه الله الجنة. بسم الله، بسم الله لا يضر معك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها يا رحيم، اللهم ارحم ترابها، اللهم اصلح حسابها يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحان المظلمين، اللهم زد في حسناتها يا رب العالمين. الله تجاوز اللهم عن سيئاتها يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت ظالما وأنت أرحم الراحمين. اللهم ثبت عند السؤال على كلمة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك إني ظالمين وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم لا قبرها روضة من رياض الجنة يا رب العالمين، ولا تجعل حفرها من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم أكرم زلها، اللهم استمر لها يا رحيم، اللهم أبدلها دارا من خير من دارها، وأهلا من خير أهلها، وزوجها خير من زوجها يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالعظيم. اللهم يسلم أولادها يا رب العالمين، اللهم وسع مدخلها، اللهم وسع مدخلها يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنك العظيم وأنت أرحم الراحمين. اللهم صل بماء الثلج والبرد، اللهم صل بماء الثلج والبرد، ونقيها من الخطايا كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. لا حول ولا قوة إلا بالعظيم، لا حول ولا قوة إلا بالعظيم، لا حول ولا قوة إلا بالعظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا رب يا ودود يا ذا العرش المجيد، اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم بسم الله والله اكبر، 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 بسم الله والله اكبر. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله. اللهم يا من لا سمع سمعه، ويا من لا تترك مسائل، ويا من لا يتبرأ بإلحاء عبده الملحين عليه، أدخل برد رحمتك وكرم حجابك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.